السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، والفيديو ديالي يلقاكم باحوال جيده ان شاء الله. اليوم البنات غادي نشارك معكم واحد بعض المشتريات اللي خديتهم من المحل ديال اكسيون، وكذلك من المحل ديال ستوكوماني. بالنسبه لهاد المشتريات يعني ما درتش شي مشتريات يعني اللي هي بزاف، وانما غادي نوري لكم غير بعض الحويجات اللي لقيتهم مؤخرا، يعني اخر ما كاين في المحل ديال اكسيون. اما الشيء الاخر فهو موجود، يعني كتلقايهم دائما في هذاك في المحل. وكذلك بعض المشتريات اللي خديتهم من ستوكوماني. بالنسبه للمحل ديال ستوكوماني على ما اظن ما عمرني شاركت معكم الحويجات اللي كناخذهم من ستوكوماني، مي فريمون كاينين بزاف ديال الحويجات اللي تما، حيت بالنسبه الحوايج اللي كاينين لي مارك وكاينين اللي ماشي لي مارك. حتى هما كيبيعوا شويه ديال لي ديكور، كيبيعوا الملابس. بالنسبه للملابس اكيد غادي تلقاو لي مارك، فكيبيعوا بليزيور مارك بالثمن اللي هو باهظ جدا. فانا خديت بعض لي برودوي وخديت بعض الحويجات، هادو غير اللي خديتهم مؤخرا. اما اللي كان خديتهم من قبل فهادوك ما، يعني هذه مده اللي خديتهم ما شاركتهمش معكم. فاذا كنتم مهتمين بهذا المحل، حيت انا كنمشي له بزاف، يعني ماشي بزاف وانما كل مره كنخرج كنمشي نضرب عليه دويره. عندي بعض الحويجات اللي كنمشي تما كنتلاقاهم نيشان. فوالا غادي نبدي معكم وغادي نحاول انني نعطيكم الاثمنه. هنايا عندي لو تيكي ديال اكسيون، لان بزاف الناس اللي كيبغيو يعرفوا الاثمنه منين كيشوفوا لا فيديو باش يشوفوا واش غيمشيو ياخذوهم ولا لا. المهم غادي ندي لكم الحويجات اللي خديتهم بالنسبه للناس اللي كيحماقوا عليهم وهما الديكورات، فغادي نشارك معكم. المهم انا نحط هنايا هذا. فاول حاجه هي اللي خديتها وهو هاد البلاطويات هادو اللي لقيتهم البنات. يعني هادو انا مشيت واول مره كنلقاهم، يعني ما كنتش فكرت ليهم. الحجم ديالهم هو راه ماشي كبير بزاف كيف كتشوفوا، كيجي غير على حساب اليد هكا الكف. يعني البلاطو هو اللي صغير، ممكن انك تسربي فيه لي غاتو وتسربي فيه الماء القهوه، يعني صغير ظريف، فهمتوا؟ زوينين صراحه. هذا الثمن ديالو كيدير 2 اورو 95 سنتيم. 2 اورو 95 سنتيم. خصكم ضروري ملي كتكونوا كتقلبوا عليهم تاخذوهم ضروري، مع انكم تفيريفيو مزيان لا فينيسيو ديالو، حيت كيكونوا فيهم شويه ديال الحديد. راكم عارفين المنتجات ديال اكسيو ماشي الفينيسيو ماشي اللي هي الطوب، ولا كتايني كيبقى با مال. و بليس دو سا راه ديال الحديد، يعني تغسليه عادي نورمال. خديت زويجات. في الاول كنت خديت غير وحيده، ورجعت خديت وحده اخرى. قلت باش الا حطيت فيهم هكا سربت فيهم حتى لي غاتو كيجيو زوينين. راني شاركت معكم كيفاش كنحطوا فيهم الكاطو، حطيت فيهم يعني شي كاطو في الانستغرام، كنخلي لي فوطو بالنسبه للناس اللي داخلين عندي الانستغرام. فوالا خديت زوج كيف قلت لكم، الثمن ديالهم كيديروا 2 اورو و95 الوحده. هادو هما اول حاجه اللي خديتهم. خديت كذلك هذا البلاطو في نفس الشيء، يعني حتى هو ديال الحديد، كيجي على هكا عنده رجيلات، الرجل هكا. غير هو اختاروا مزيان البنات، حيت ما لاصقينش مزيان. انا تلاقيت تما بزاف من هادو، مي الاغلبيه طايحين ليهم الرجلين ولا طايح ليهم هذا. فشحال وانا تنقلب وتنشوف عاد باش لقيت واحد اللي هو زوين، يعني اختاريته يعني مزيان. غير هو راه شويه من هنايا كيجي شويه داخل. مهم يبقى زوين صراحه، زوين هكا كتحطي فيه لي غاتو، تسربي فيه لي طارت، يعني زوين صراحه. فوالا هذا كيدير الثمن ديالو 8 اورو و99 سنتيم، يعني كيبقى شويه غالي الثمن ديالو. كيقرب الثمن ديالو كيقرب للثمن ديال هذوك ديال الزاج اللي كيتنباعوا في ايكيا، راه كيديروا 11 اورو ولا 12 اورو. انا كنت خديت منهم، مي كيبقى زوين. خديتهم باش يجي هكا لونسومبل مع هادو زوينين صراحه. هذا 8 اورو و99 سنتيم. خديت كذلك هاد ليطاجير اللي راه غنيه عن التعريف، راه كلشي الناس عندهم. هادي صراحه هادي شحال وهما دايرينهم، راه هادي 3 سنين وهما كيحطوا بهم. ما عمرني زعمت ناخذهم، حيت كانوا جابوا بهم الحجم الكبير جدا. راه كاين الناس اللي خداو منهم، كان الثمن ديالو جد مناسب وهو زوين صراحه. بالحجم الكبير تكون عندك هكا شي وليمه ولا شي عراضه عائله كبيره، كتحطي فيهم لي فخوي ولا تحطي فيهم هكا المملحات زوينين. اما بالنسبه ليا فانا خديت غير هذا راه صغير، الحجم ديالو راه صغير.
انا غنوري لكم قداش، لحقاش يلاه راني كي شريتهم جبتهم باقي يعني ما حليتهمش باش انني نستعملهم. يلاه جبتهم البارح اللي خديتهم، وقلت علاش لا ما نشاركهم معكم، لان بزاف البنات اللي كيقولوا لي هكا صحاباتي كيقولوا لي ورينا شنو شريتي، شنو خديتي من اكسو، شنو الجديد. يعني كيجيو غير هكا صغارين. انا عندي في الابيض بحال هكا اللي كتجي وحده فوق وحده، وعندي ديال التزاج، وعندي بزاف ديال الاشكال. وهذه بقيت كندور كنقول لها خدت، قالت لي يا بنتي ماما خديها كتجي ظريفه هكا في لا كويزين، ولا تحطي فيها يعني متعدده الاستعمالات، كل وحده وكتكمل الاستعمالات ديالها. فوالا المهم اللي مهتمه بالبخي ديالها فهي كدير 4 اورو 44، يعني 4 اورو و 44 سنتيم. الثمن ديالها صافا يعني 4 اورو. فوالا شنو خديت هاد السباتولا هادو اللي راه موجودين باثمنه جد مناسبه، كناخذ بهم بزاف. انا ديجا خديت منهم من قبل، وخديت هاد البلاطو هذا اللي كيجي هكا. المهم لقيت صراحه هذا لقيته غير عند الباب وخديته، لانني عارفه ما كنلقاه، ما غاديش نلقاه. هذا ما لقيتوش، لقيته غير هاد الحبه اللي لقيتها. المهم فيها هادو هنايا باش ما يتجرحوش مع الطبله اللي كيجيو تحت الطبسي، ولا كديري فيهم شي حاجه البيتزا ولا دوك الفرomاج ودوك لي فرويتو. هذا الثمن ديالو صراحه غادي نقولها لكم لانني ما عاقلاش على الثمن ديالو. الثمن ديالو كيدير 4 اورو و99 سنتيم. وي سو اسيت كيدير 4 اورو و99 سنتيم هذا. صراحه شوفوا البنات الفينيسيو ديالو زوينه، ما عندي ما نقول. كنت لقيت زوج ناخذ زوج، ولكن تاني دوماج الثمن ديالو ما كانش غالي. الفينيسيو ديالو زوينه كيف كتشوفوا، العود ديالو ما كيخبش ما والو، زوين صراحه. الثمن ديالو يستحق 4 اورو و99 سنتيم. فوالا كاين هذا. بالنسبه لكوزين خديت هاد السال كانوا دايرينها رخيصه بزاف. هاد الملحه ديال الماشينه ديال المواعن لا فيسيل كان رخيص بزاف. كانوا حاطين تما حتى داك لو جيل البرودوي اللي كيدير اللمعه حتى هو كانوا دايرين تما. المهم خديت انا غير جوج حيت ما بقات لياش الملحه ديال الماشينه. بالنسبه على فكره البنات اللي بغات شي وحده فيكم نعطيها النصائح كيفاش كتستعمل مع الماشينه ديال المواعن ولا اللوازم ديالها كيفاش كنقيوها وكلشي، تقولها لي في التعاليق ما كاين باس، لان بزاف ديال الناس اللي ما كيعرفوش بانهم خصهم يستعملوا هذه الملحه. انا راني كنعرفهم شخصيا قرابين مني ما عمرهم استعملوا، عندهم الماشينه عامين 3 سنين 4 سنين حتى 5 سنين ما عمرهم استعملوا الملحه، ما عارفينش بان هذه الملحه راها ضروريه مهمه باش ما تخسر ليهمش الماشينه. فوالا ان شاء الله الا درت غنشارك معكم واحد لا فيديو سبيسيال على هاد الماشينه. وهذا خديت هادو صراحه، هادو لي بول. كنت مشيت صراحه لستوكوماني قبل ما ندخل الاكسيون، فتت لستوكوماني ولقيت بحال هادو. بالحق عندهم القباره ديالتهم كانوا عجبوني، فيهم 3 عجبوني صراحه. كان الثمن ديالهم كيدير 6 اورو 5 اورو شي حاجه، قولي 6 اورو. ما هزيتهمش، مشيت للاكسيون ولقيت هاد السيري نتاع 3 ديال الباسينات هادو ظريفين، يعني ماشي كبارين ماشي صغارين، يعني تقدري تستعمليهم زوينين. كيدير الثمن ديالتهم اللي كيديروا 2 اورو 1 اورو 99 سنتيم، يعني ماشي الكبير كيدز 3 يترو، المتوسط كيدز 2 يترو، والصغير فيه يترو ونص. زوين. اللي زوين فيهم انهم فيهم العبار، الا كنتي باغا ديري شي حاجه ولا كتاخدي العبار تقيسي من هنايا العبار زوينه صراحه. هذا الا بغيتي زعما تاخدي العبار ديال الماء ولا تصايبي شي حاجه زوينين، كيديروا 2 اورو ماشي غاليين. وخديت هاد الباسينه هادي هكا حتى هي صغيره حيت تهرسوا ليا صراحه، خديتها باش نصايب فيها بحال صافي. هادو هما. هادي وقيله كدير هاد لاباسين دير يمكن غير كدير وقيله 1 اورو ولا بول ميلونج. لا هذا كيدير 2 اورو البول ميلونج نتاع 3 بياس. خديت لحقاش بزاف ديال الحوايج اللي ما غاديش نوريهم لكم هنايا اللي كيبقاو خاصين. المهم هذا كيدير غير واحد 1 اورو ولا ما وصلاش. فوالا
كاين شنو خديتها كذلك من اكسيون، هاد لا لامب اللي كتجي على هاد الشكل البنات، هادي راه كي كتلصقيها في الحيط صراحه مجهده بزاف البنات. انا راني ديجا درت لها لي بيب حجيرات ودرتها، هي كتلصقيها في شي بلاكار عندك ولا وكدوريها فيما بغيتي الاتجاه فهمتي، وكتمشي بالكونتاكت يعني غير كديري لها الحجاري. انايا شريتها على قبل واحد البلاكار عندي فين كندير لي غونجمون، يعني كيبقى ليا دائما خاصني نشعل الضو ديال لا كويزين ولا شي حاجه باش ولا ندير التليفون باش انني نشوف لداخل مزيان. فخديت هذه لقيتها مجهده، كنديرها غير في هذه كنديرها في واحد البلاصه كتضوي بزاف بزاف. تقدروا ديروها حتى في البلاكارات ديال الكسوه ولا زوين صراحه. هذه خديتها شحال كدير 3 اورو و 98 سنتيم، كدير 3 اورو 98 سنتيم. هذه زوينه. خديت كذلك لي فيلتر ديال الكافيتير، كانت كملات ليا، كنت حيدت الفلتر ديالها وكنت باقي شريت لا بواط فيها زوج، وحده راني ديجا درتها في الكافيتير وبقات لي وحده الثمن ديالها كدير 4 اورو شي حاجه، رخيص الثمن ديالها انا متاكده راه رخيص، كدير 4 وي كدير 4 اورو، وي كدير 4 اورو 99 سنتيم. فيها زوج الكرتونه، فيها زوج ديال الكافيتير، داك الفيلتر اللي كيجي في الكافيتير اللي عندهم تاع تاسيمو ولا كيسميتهم ليكسبريسون ولا شنو هذاك الشيء. خديت لي ساك بوبيل، خديت زوج، واحد راني استعملته حليته واحد لا. خديت كذلك هذا البرودوي اللي ديجا سبق ليا وشاركته معكم شحال من مره في المشتريات، زوين هذا ديال الالوي فيرا، كيجي زوين صراحه، فيه 92% ديال الالوي فيرا، زوينه البنات هذا للشعر والوجه وداك الشيء اللي كيعجبوا الالوي فيرا. وكذلك خديت هادو اللي كيديروا حتى هما انورو ولا انورو شي حاجه، الريحه ديالتهم صراحه زوينه مجهده، الريحه ديالتهم ديال الخزامه كتعجبني، الريحه ديال الخزامه هكا في لي طواليت حاشاكم ولا في الدوش. فوالا صافي هادشي. خديت هاد الخيط هذا ديال الشارجور، رخاصين صراحه تما وزوينين، كيشارجيو مزيان بالنسبه للناس اللي عندهم لي سامسونج، راه زوينين. ديجا كنت خديت منه واحد للزوج ديالي، وخديت عاوتاني هذا باش يبقى ليا هكا في الدار. صافي هادو هما اللي خديتهم، وغادي ندوز معكم باش نوريكم شنو خديت من ستوكوماني. من ستوكوماني خديت هذا البلاطو هذا اللي كيجي هكا، شوفوا البنات انايا صراحه منين خديته عنده الرجلين، تقدري الا كنتي قاعده تفرجي ولا تحطي فيه البيسي، كتكوني خدامه كتحطي فوق البيسي، يعني مزيان صراحه. انا في الاول ما حسبت ما حكرتلوش صراحه، غير شفتو عجبني الفينيسيون ديال اللوح ديالو صراحه، اللوح ديالو زوين. انا غادي نوري لكم نحل معاكم. كيجي على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا، عنده رجيلات. اللي عجبني وهو انها اللوح ديالو الفينيسيو ديالو زوينه، كيف كتشوفوا العود نتاعو زوين، وهنايا عنده دوك الرجيلات. بغيتي ديريه على شكل بلاطو كتخليه بلاطو، وراه كبيره البنات كيشوفوا راه كبير بزاف، يعني راه ما تحطي فيه الحوايج ولا كديري له على الرجلين ديالك هكا وكتبقاي تكوني خدامه ولا ديري. فهمتوا البنات؟ شتي كيجي زوين صراحه. هذا الثمن ديالو 10 اورو، كيدير 9 اورو فراني، راه مكتوبه فيه الثمن ديالو. كانت هنا في الصف. المهم كيدير 9 اورو و 99 سنتيم. هذا زوين بزاف صراحه، هذا شريته من ستوكومان. خديت كذلك بعض شي برودوي البنات. انا صراحه ما نكذبش عليكم نجيكم بكل صراحه، انا ما كنستعملش لي برودوي للوجه ديالي. من قبل كنت كنستعمل، ما كنتش كنتردد، الحاجه اللي شفتها كنمشي كنديرها. راكم عارفين اي وحده كتبغي تكون البشره ديالتها نظيفه وزوينه وهذا ما كان. ولكن من بعد ما مريت بواحد بزاف ديال الحوايج وكلشي، صافي ريت عليا البرودوي والوجه ديالي ولا مزيان. ملي مشيت كندير غير لا كريم ايدغاتون الوجه ديالتي نتاع الصباح ونتاع النهار ونتاع الليل، سيتو ما كنديرش شي حاجه اخرى، لا فون دو طا لا حتى شي حاجه.
مشيت ولقيت كنت مشيت على قبل واحد البرودوي ما لقيتوش، لان كنشريه من تما الكريم دغاتون ديال لا مارك غارني وما لقيتوش. كيبيعوه تما رخيص بزاف، كيدير 3 اورو وشي حاجه ديال الورد 100% ديال الورد. مشيت ما لقيتوش، لقيت هذا البرودوي هذا وراني عوضته بن هذا غادي نجربو ديال الميل. هنا مكتوبه او ميل دو فلور 96% ingrédients d'origine naturelle، يعني فيه 96% ناتورال، لي برودوي ناتورال. وهذه راها تيستي ديرماتولوج، يعني سون بارابان سون سيليكون سون كولورون سانتيتيك. فوالا هذه نظن بانها لا مارك زوينه يتو، كتجي على هذا الشكل. هذا راه الثمن ديالهم ما كيزيدش على 4 اورو. كاع لي برودوي اللي عندهم تما ديال لا مارك ما كيزيدوش على 4 اورو. اقل حاجه كتبدي ب 1 اورو حتى 3 اورو 99 ولا 3 اورو 92. خديت كذلك هذا البرودوي هذا ديال سوان دو جور. هذا يلاه راني درتو البارح كنشوف كيفاش داير. ما صراحه انا ما كنديرش كي قلت لكم لي برودوي، ولكن ثاني هادو غير منين ادغاطي سورتو في هذا المشتا هذا. البشره ديالتي انايا عندي البشره مختلطه كتنشف ليا بزاف في المشتا، فضروري ما انني نرطب. وخديت هذا ديال الليل، هذا ديال الليل. فوالا راني غير خديتهم حتى ما لقيتو مناسب. ما انا ما ناخذش هاد الكريمات، كون كنت لقيتهم غاليين ما ناخذهمش. خديت هذا الكريم اونتي ريد، هذا ديالت هاد لي فروي هذا وراه بيو. ديالت هاد شنو هاديه بعدا كاين نيكتار مكتوبه، عرفتش واش كتبان لكم مزيان. المهم هذا خديته بشي 1 اورو وشي حاجه، صراحه ماشي غالي وبان ليا بيو عفوا. المهم انا خديته باش نجرب. واللي كنت خديتها الاولى هي هذه لا كريم تاع القدم. البنات اللي عندهم القدم ديالهم قاصح ومشقق وفوالا نزومي لكم هكذا. عرفتش ما كيدير ما يبينش مزيان. المهم بالنسبه لهاد لا مارك هذه راه زوينه. انايا ديجا كانت عندي وحده ديال الرجلين. واش نقول لكم اللي عندي راه قريبه كتسالي ليا، وراني جيت ولقيت هذه عييت نقلب على الاخرى نفسها ما لقيتهاش. ملي لقيت هذه نفس لا مارك ولكن تايني شي حاجه اللي هي مختلفه، حتى الريحه ديالها مختلفه. الاولى اللي عندي ما نقول فيها رائعه جدا، كديريها غدا كيصبحوا رجلك بحال البيبي. ولكن تايني هذه راني درتها البارح يبان ليا قال لك هنايا النتيجه على 3 جوغ. يبان ليا يعني غير كترطب وصافي. المهم انا غنجربهم، الا كنت لقيت عليهم شي نتيجه اللي هي زوينه مرضيه فاكيد غادي ندير لكم واحد لا فيديو سبيسيال على هاد لي برودوي اللي خديتهم. عقلوا معايا البنات. صافي كيف قلت لكم الاثمنه ديالتهم راه الاثمنه ما كتزيدش على 4 اورو. يعني الرخيص الغالي كيدير 3 اورو شي حاجه، والرخيص كيدير 1 اورو. فوالا هادو هما الحويجات اللي شاركتهم معكم البنات. صافي هنايا كنسالي الفيديو ديالي. كنتمنى ان هاد المشتريات اللي خديتهم يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم، ونكون ما طولتش عليكم الفيديو ان شاء الله. وكنضرب لكم موعد الى فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.